الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد، ما زلنا في 10 ذي الحجة والأضحية على وشك. حري بنا أن نعلم ما هي فضائل الأضحية وأحكامها، فأذكر عدة فضائل من ضوء القرآن والسنة حول الأضحية. قال الله تبارك وتعالى في الكلام المجيد: قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين. إن صلاتي ونسكي أي ذبحي، أي الأضحية لله تبارك وتعالى. وكذلك ورد في الأحاديث فضائل كثيرة جدا، كما ورد في الحديث الصحيح الذي أخرجه الإمام ابن ماجه رحمه الله تعالى في سننه عن زيد بن أرقم رضي الله تعالى عنه قال أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم: يا رسول الله، ما هذه الأضاحي؟ قال: سنة أبيكم إبراهيم عليه السلام. قالوا: فما لنا فيها يا رسول الله؟ قال: بكل شعرة حسنة. قالوا: فالصوف يا رسول الله؟ قال: بكل شعرة من الصوف حسنة. سبحان الله. انظروا يا إخوة الكرام إلى هذا الأجر، إلى هذا الكرام، أن الله تبارك وتعالى يعطي أجر بمثل الشعر الصوف. سبحان الله. وكذلك الحديث الثاني الذي أخرجه الإمام الترمذي رحمه الله تعالى في سننه عن عائشة رضي الله تعالى عنها أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: ما عمل آدمي من عمل يوم النحر أحب إلى الله من إهراق الدم، أنه ليأتي يوم القيامة بقرونها وأشعارها وأذلافها، وأن الدم يقع من الله بمكان قبل أن يقع من الأرض فطيب بها نفسه. سبحان الله. انظروا إلى رحمة الله تبارك وتعالى وفضله وكرمه ومنه، أن الله تبارك وتعالى لا يضيع أجر القرون والأشعار والأذلاف. فكيف كان أجر إراقة الدم؟ فكيف كان أجر الأضحية، أجر الذبحة، أجر اللحوم؟ سبحان الله. يا أحبة الكرام، لا بد لنا أن كل من يملك النصاب فعليه أن يواظب الأضحية. وكذلك جدير بالذكر أننا نخلص نياتنا، لأن الله تبارك وتعالى لا يريد منا اللحوم، لا يريد منا إراقة الدم، لا يريد منا الجاموس، البقرة، الإبل، بل يريد الله تبارك وتعالى التقوى، الإخلاص، النية، كما قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد: لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم. نسأل الله تعالى أن يوفقنا الأضحية بصدق وبإخلاص، ونسأل الله تعالى أن يتقبلها.